اذا بعد ما انتهيت من الديجيتاليزاسيون ديال الباراج، غادي ندوز دابا باش نديجيتاليزي لا فيجيتاسيون. نفس الحاجه، كنمشي للدوسي ديالي، تندير كليك دغوا، كندير نيو شيب فايل، وكان اجوتي واحد بوليغون واحد اخر، ان اوتر بوليغون، كنجي لهنا وكنسميه فيجيتاسيون. تنجي لهنايا باش نعطيه سيستم دو بروجيكسيون مارشيش دوغري. اوكي اوكي. واحد القضيه اللي بغيت نوضحها، فاش كندير مارشيش دوغري راه ما كتكونش عندي الامكانيه ديال انني نكالكولي لا سورفاس. باغ اكزومبل رسمت هاد لا بارتي ديال الفيجيتاسيون، وبغيت نعرف شنو هي لا سورفاس ديال الفيجيتاسيون هنايا. ما غاديش نقدر نحسبها. علاش؟ حيت عندي اون لونيتي اون دوغري، ما عنديش بالمتر. الا بغيت كنت مهتم بواحد الحاجه اللي غادي نكالكولي لا سورفاس ديالها من الاول، لونيتي اللي نخدم بها تكون متريك. فاش نهضر على متريك كنهضر على نور ماروك او لا لو سيستيم يو تي ام. باش نتفقوا على هذه القضيه، حنا دابا خدمنا الديجيتاليزاسيون اي بور هي باش نتعلموا كيفاش نديجيتاليزيو. ما كنقلبوش على اننا نديروا الكالكول ديال شي سيرفاس. من بعد ان شاء الله فاش غادي نشوفوا لا كارتوغرافي، فاش غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه ان شاء الله، غادي نخدموا بحال هاد الحويجات هادو. اذا نفس الحاجه، دونك غادي نمشيو للإيديتور، ستارت إديتين. غادي يعطيوني نختار لو فيشي شيب فايل اللي بغيت نخدم عليه. دونك غادي نختار سيت فوا فيجيتاسيون، غادي ندير كونتينيو، و تو سامبلومون غادي نسيليكسيوني هنايا فيجيتاسيون، وغادي نجي وغادي ندير بوليغون، وغادي نبدا الديسان ديالي. دونك غنزومي على هاد البلاصه هادي. انايا بوغ باش ما يكونش الفيديو طويل، راه كنبداو يعني تنحبس لا فيديو حتى تنكمل لا فيكتوريزاسيون. دونك تنمشي مع لا فيكتوريزاسيون. بيان سور راه ما كنرسمش افيك بريسيزيون، باسكو ماشي الغرض دابا هو تكون نتيجه مزيانه بزاف. مي نتوما حاولوا الا بغيتو تخدموا لي تي بي، حاولوا انكم تعطيو وقت لهاد الشيء، وتمشيو شويه بشويه، كوم سا غادي تعلموا مزيان. دونك ندير هنايا لا فيجيتاسيون، كنحاول انني كنمشي مع لي ليميت. دوبل كليك، فوالا. دونك عندي هنايا الفيجيتاسيون، عندي هنايا دوزيام فيجيتاسيون. هذا سي ان تري بون اكزامبل ديال هاد لا فيجيتاسيون باش نعرفوا واحد لوتي ديال لاكروشاج. دونك غادي نبدا لا فيجيتاسيون عندي هنايا، دونك غادي نمشي معاها. اللي بغيت نوصل ليه هنايا هو هاد لاكروشاج. ديما الا كانت عندي سورفاس في جنب سورفاس، اهم حاجه في لا فيكتوريزاسيون هي لاكروشاج بور نا با، باش ما نلقاش لي زيرور. دونك واجب عليا انني طلع ليا هاد فيرتكس، كنمشي مع لي بوين. فوالا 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 فوالا. سي اوتوماتيك، راه كتكون ديما في الاركجيس اكتيفي. كنمشي مع ليميت ديال البراج. فوالا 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 اي فوالا، وكنكمل الديسان ديالي تو سامبلومون سون بروبليم. فوالا، و عندي دابا دوزيام فيجيتاسيون سون بروبليم. عندي هنايا واحد لابارتي اخرى، مي غادي ناخد انايا هاد جوج. دابا غادي ندوزو باش نخدمو هاد الغوت هادي اللي كاينه، الطريق اللي كاينه هنايا، ونزيدو لي بيست. ممكن نزيدو حتى لا ريزو هيدروغرافيك. تلاحظ بلي عندنا هنايا دي ريزو.
حتى هما نقدروا نزيدوهم. دونك فاش تنسالي الديسان ديالي كنجي لهنا كندير سيف ايديت وكندير ستوب ايديتين. فوالا دونك عندي هنايا الفيجيتاسيون، عندي الباراج. ابخي نفس ليطاب كنجي هنا للدوسي ديالي، كليك دغوا نيو، كنمشي نيشان شيب فايل، غادي نجي لهنا غادي نسميه غوت، وغادي نجي لهنايا غادي ندير بولي لاين، غادي نختار سيستيم دو بروجيكسيون. من بعد راه غادي تعودوا على بحال هاد الحويجات هادو مره جوج ثلاثه، غادي تولي كتميتريزي لا فيكتوريزاسيون اللي كنأكد انها حاجه ساهله كتبقى غير في لا ميثود دو فيكتوريزاسيون اي يعني لا كرياتيفيتي. من بعد غادي نشوفوا لي كولور، كيفاش نبدلوا لي كولور، كيفاش نحيدوا لي كونتور اكسيتيرا. دونك غادي نختاروا هنايا مرشيش دوغري، اوكي اوكي. تزادت عندنا هنايا روت اديتور ستارت اديتين، غادي نجيو لهاد النوبه غادي نختاروا روت، غادي نديرو كونتينيو، غنجيو لهنايا غادي نسيليكسيونيو روت، غادي نمشيو نيشان غادي نخليوها هنايا لاين. دونك غنديرو لاين وغادي نجيو هاد لا روت هادي اللي عندنا هنايا. فوالا غادي نجيو لهنايا دونك غادي ننزلو تري بيان. دونك غادي نبداو الديسان ديالنا، تنحاولوا اننا نمشيو مع الميليو ديال لا روت. فاش يكون عندنا شي فيراج ولا شي حاجه نحاولوا نكثروا لي بوين باش الفيراج ما تيجيش بوينتو، تكون بحال ان ارك، بحال دابا الشكل هنايا. غادي نحاول نكثر لي بوين باش الدوره كتجيني سهله. دونك تنوصل لهنايا وكتحبس لا روت ديالي باش كتولي عندي بيست. يعني كنلاحظ هنايا عندي هاد الطريق هادي سي اون بيست ماشي روت. سكيفي غادي نحبس هنايا دونك دوبل كليك اي فوالا كيولي عندي لا روت ديالي. تنظن هذه هي لا روت اللي كاينه عندي في لاكارت ديالي، مكاينش شي حاجه اخرى كنظنش. نو كاينه هنايا، هي كاينه واحده اخرى غادي نحاول حتى هي نرسمها نفس الحاجه. غادي نمشي دونك تمشي في الميليو ديال الطريق. كما قلت لكم انا ما كنمشيش بافيك بريسيزيون اللي مزيانه، دونك نتوما عندكم حاولوا انكم تكون لا فيكتوريزاسيون بوكو بلو بريسي. دونك دوبل كليك كنجي لهنايا وكندير هكا، كان اكروشي ديما لاكروشاج، كنأكد على لاكروشاج. دوبل كليك كنجي لهنايا كنحاول انني ندسيني هاد لا بارتي هادي. فوالا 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 فوالا. دونك لا روت عندي راه غادية مازال. دونك هاني كملت لا روت ديالي. غادي نكتفي بهاد جوج ديال لي روت. دونك رسمت هنايا ورسمت وحده هنايا دونك مزيان. غادي نجي غادي ندير سيف ايديت وغادي ندير ستوب ايديتين. دابا لحد الان رسمنا لي روت فيجيتاسيون اي لي باراج. حاليا غادي نمشيو دابا غادي نرسمو كلكو بيست. غنجيو لهنايا غادي نكري ان نوفو شيب فايل غادي يجي لهنا غادي ندير بولي لاين غادي نسميه هنايا بيست. غادي نجي لهنا غادي نعطيه مرشيش دوغري اي اوكي اي جو كومونس اديتور ستارت اديتين. هاد النوبه غادي نختار بيست كونتينيو. دونك غنجي لهنايا لاين وغادي نجي غادي ناخد هاد البلاصه هادي كي اكروشي خارجه من لا روت. دونك تمشي مع لاكروشاج، ديما لاكروشاج تنأكد عليه وكنعاود، راه اهم حاجه في لا فيكتوريزاسيون هي لاكروشاج. دونك تنمشي فوالا دونك ناخد هادي. دونك هنايا في لاكارت كنلاحظوا بلي عندنا دي بيست اللي عندهم دي لين كونتينيو وعندنا دي بيست كي سون سيكوندير، تنسميو هادو دي بيست سيكوندير وهادو دي بيست برينسيبو اللي تيكونوا كونتينيو. هنايا تيكونوا متقطعين دونك بار دي تري.
دونك غادي نجي لهنايا، غادي نرسم انايا غير لي بيست لي برينسيپو. فوالا، دونك غادي ننزل هنايا، ها هي عندي واحد البيست هنايا. فوالا غادي نكمل، قبيله كملنا على لا روت. فوالا غادي نكمل حتى نوصل للباراج. تري بيان. تلاحظ هنا نو اكروشي، هي باش ما نغلطش هنايا راه نو اكروشي، حيت لا بيست مازال مكمله غير كتولي سيكوندير. سكي في غادي نجي لهنا ندير دوبل كليك. فوالا عندي البيست ديالي. غادي نكتفي عاوتاني بهادشي ديال لي بيست باش دونك راه البرانسيپ هو تفهم. دونك غادي ندير هنايا سيف ايديت وغادي ندير ستوب ايديتي. شنو اخر؟ دونك نحيد هنايا لا زون ديالي، كيبقى ليا لا ديجيتاليزاسيون. دونك عندي الباراج، عندي الفيجيتاسيون كي اكروشي مع الباراج، عندي هنايا لي روت، عندي لي بيست. دونك خدمت هاد البيست هادي هنايا، وخدمت هاد البيست هادي هنايا. دونك مزيان. اش غادي نزيدو ريزو هيدروغرافيك، نزيدو لي ريزو. دونك غنمشيو لهنايا، غادي ندير نيو وغادي ندير شيب فايل بولي لاين. دونك غادي نسميه ار اش ريزو هيدروغرافيك، وغادي نجي لهنايا وغادي ندير مرشيش دوغري. اوكي، وغادي ندير اوكي. نفس الحاجة إديتور ستارت إديتين. هاد النوبة غادي نختار ريزو هيدروغرافيك كونتينيو ار اش، غادي نختار لاين وغادي نمشي. راه عطا هنايا لي ريزو هيدروغرافيك بيان سور خصهم يكونوا اكروشي. واحد الحاجة حتى هي خصني نتعلمو اننا نخدمو بلي راكورسي واحد شوية. لي راكورسي بالنسبة مثلا رسمت هاد البوان، رسمت هاد البوان، بغيت نمحي هادي، كنت قلت لكم بلي دير كليك دغوا ودير ديليت فيرتكس. ممكن بلا ما دير لا ديليت لا والو. دونك يعني كونترول زد وكنمحي فقط، كونترول زد وكنمحي لي بوان. دونك هنايا كنجي كندير واحد لاكروشاج مع لوطخ. دوبل كليك نفس الحاجة. دونك تمشي هنايا كنجي لهنا دوبل كليك نفس الحاجة، كنمشي من هنايا دوبل كليك تنمشي كنرسم لاخور. غادي نكتفي بهاد الشي هذا هنايا. نمشي للجهة الأخرى اكزومبل باغ غادي نبدا هذا. مزيان. وقع لي واحد المشكل، تقطع ليا هذا ما كملتش، ماشي مشكل. غادي نجي وغادي نبدا من البوان وغادي نمشي حتى للباراج. دوبل كليك هنايا. هاد القضيه مزيان ملي طحنا فيها باش نفهمو لوبسيون ديال فيزيون. عندي دابا هذا وعندي هذا مفروقين، مع العلم انهم خصهم يكونوا ملاقيين. تو سامبلومون كنسيليكسيوني لي دو، كنجي لإديتور كنلقى هنايا ميرج هي فيزيون. كندير ميرج كندير اوكي ولي عندي واحد كامل. نفس الحاجه بالنسبه لي بوليغون، نفس الحاجه بالنسبه للبولي لاين، نفس الخدمه. مثلا عندي بوليغون ما كملتش، حبس ليا، نقدر نكمل الدوره ديالي. ابخي تندير ميرج، كنسيليكسيوني الاول مع الثاني وكندير ميرج تو سامبلومون. اذا غادي نكتفي بهذا الشيء هنايا. دونك درنا ريزو هيدروغرافيك، بيست، روت، فيجيتاسيون، باراج. تبارك الله راه خدمناهم مزيان. شنو اللي بقى لينا؟ بقاو لينا لي بوين حتى هما نديروهم. لي بوين غادي نديروهم في لي فيلاج. عندي هنايا دي فيلاج. غادي نمشي غادي ندير اول حاجه سيف ايديت وغادي ندير ستوب ايديتين وغادي نجي لهنايا وغادي ندير كليك دروا نيو شيب فايل. وغادي نجي لهنا نخليها بوين سيت فوا وغادي نسميها فيلاج. وغادي نجي لهنا غادي نعطيها مرشيش دوغري. اوكي. كنجي دابا كندير اديتور ستارت اديتين فيلاج كونتينيو. كنجي لهنا كنورك على فيلاج وكندير بوين.
وكنبدا الخدمه ديالي. كنجي مثلا لهنايا عندي هاد الفيلاج هذا، كنحط واحد البوين ابخي راه كنكتب السميات. من دابا كنحط فقط لي بوين. نقدر الا بغيت نكتب نيشان السميات راه كنجي لهنايا وكندير اوبن اتريبيوت تيبل، يعني كندير اوفغيغ لا طابل اتريبيو، وكنجي لهنايا تو سامبلومون يا اما كناجوتي واحد لو شون ديال نيم اللي كنجي لهنا كندير اد فيلد، وباش ناجوتي واحد لو شون خاصني انني ندير ستوب اديتين عاد ناجوتيه. دونك غادي نخليو هاد المرحله من بعد، غادي نكتشفوها من بعد ديال اننا ناجوتيو السميه، ولا دابا نوريها لكم فاش نسالي لي بوين. دونك نفيرمي لا طابل. اذا غادي نجي لهنايا غادي ناجوتي بوين، عندي واحد البوين هنايا، عندي واحد البوين هنايا. فوالا دونك انا هنايا درت دي بوين. غادي نحيد دابا الفيشي راستر زون، وغادي تبقى ليا فقط لا ديجيتاليزاسيون ديالي. لحد الان مزيان. دونك عندي خديت دي روت، خديت دي بيست، خديت ان باراج، خديت فيجيتاسيون، وخديت دي فيلاج باغ دي بوين. لحد الان ابليكيت درت لابليكاسيون ديال كومون créer des points, des polylines et des polygones في لا فيكتوريزاسيون. بقى لينا دابا الجانب ديال لي كولور، الكوتي ارتستيك، وتا الجانب مهم بزاف، وهذا الجانب هذا اللي كيعطي حتى هو واحد الجماليه على لا فيكتوريزاسيون ديالنا. تو سامبلومون ساهل بزاف. كنجي لهنايا الباراج، كنكليكي على هاد بارتي ديال لا سامبولوجي، كنجي كنعرفوا باللي الباراج تتكون الكولور زرقاء. دونك تنقلب على البلو هنايا، ما لقيتش هنا الكولور اللي بغيت، كنجي لهنايا. دونك هادي اوتلاين، كنجي لهنايا وكندير لا كولور زرق. كنجي لهنايا الاوتلاين، كنجي الكونتور، كنحيد الكونتور. من الاحسن نحيد ديما الكونتور، ما مزيانش يكون في لا فيكتوريزاسيون لي كونتور. كندير اوكي، كيولي ندير الباراج ديالي. كندوز لا فيجيتاسيون. لا فيجيتاسيون عندنا هنايا لاركجيس تعطينا دي سامبول ديال لا فيجيتاسيون، نقدروا نستعملوهم. سينون تنستعمل كولور. باغ اكزومبل غادي ناخدو هادي، غادي نجيو غادي نديرو في الاوتلاين كولر. دونك غادي نديرو نو كولر، وغادي ندير اوكي، وكتولي عندي لا فيجيتاسيون. كنجي لهنايا غوت. بالنسبه للغوت كندير هادي هنايا، كندير بلون يعني ما فيه والو، كندير اوكي، وكتولي عندي غوت ديالي. من بعد كنجي البيست عندي كونتينيو. تو سامبلومون نقدر نختار هنايا دونك هادي، وكنخليها وكندير اوكي، وكيولي عندي البيست ديالي. هادو سون دي بيست برينسيبو. كاينين دي بيست سكوندير اللي تيكونوا فيهم دي تري. غادي نجيو لي ريزو هيدروغرافيك، غادي ناخد هادي، ou bien plutôt نقدر ناخد اللي فيهم دي تري. دونك باغ اكزومبل هذا، وغادي نبدل ليه لا كولور. غادي نجي لهنايا وغادي ندير باغ اكزومبل هاد الزرق هذا، غادي ندير اوكي. فوالا كيولي عندي لا كولور ديال لي ريزو هيدروغرافيك. شنو بقى ليا فيلاج. دونك نقدر نخليه هكا كوم دي بوين، سينون راه بيان سور نقدر ندير هادي ونقص في السايز ديالها، نديرها صغيره بزاف، بيتيت بوين، وتندير اوكي. اي فوالا لا كارت ديالي. عندي هنا الباراج، عندي لا فيجيتاسيون، عندي لي روت، عندي الريزو هيدروغرافيك، عندي لي بيست، اي بيان سور عندي لي فيلاج. وهذا هو ليسونسيال في اي كارت توبوغرافيك. بالنسبه لي كارت جيولوجيك نفس الحاجه. لا كارت جيولوجيك كنحترم غير لي كولور وصافي، دونك تمشي مزيان. فوالا دونك هذا هو التي بي ديال لا فيكتوريزاسيون. بما انه لا فيديو طويله، غادي نحاول انني نقسمها لدو بارتي. غادي تلقاو بارتي 1 و بارتي 2. دونك بارتي 1 et بارتي 2.
دو فيديو غادي يكونوا في لا فيكتوريزاسيون باسكو لا فيديو طويله بزاف وفاش تكون طويله بزاف اغلبيه الناس ما كيستحملوش انهم يكملوا. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، شكرا على الانتباه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التي بي الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه لا ميزون باج. شكرا.